الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على في درس جديد هو résumé تاع les lentilles. ثاني وتعرفنا ثاني تاع وتعرفنا ثاني هي lentille à coller، تجميع العدسات. ها هو القانون تاعها V totale. نجبدو la vergence القيمة تاع الاولى، العدسة الاولى نجمعوهم ولا مع تاع العدسة الثانية نجمعوهم ونلقاو total. والشرط برك لازم ال O واحد وال O اثنين يكون مهمل، هذا مكان الطول، لان هذه لازم تنطبق على هذه، هذا مكان. وهنا برك احترسوا برك في الاشارة، شوفوا ها le sens de propagation، هاي lentille هنا convergente، عماك شوفوا الحواف راهم صغار، و lentille هذه divergente الحواف راهم كبار. شوفوا ب le sens de propagation، هاو R الاول راهو موجب وهنا R الثاني راهو سالب. هنا شوفوا R الاول راهو سالب و R الثاني راهو موجب. حذاري، الاشارة هي ال physique، تغلط في الاشارة راح كلش. وبالتوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كان أي خطأ في الفيديو ماذا بكم تعلقوا في الفيديو، بارك الله فيك باش نصحح الفيديو إن شاء الله. وما تنساش اشتراك معنا ودير subscribe. وسبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، وربي يوفق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.